Tarek Atmani, président de l'association Essaouira Mogador, président du bureau exécutif de l'association Essaouira Mogador. Donc Essaouira عرفت في الأسابيع القليلة الماضية واحد المشروع جديد اللي هو عبارة عن واحد المحطة سياحية أو عبارة عن جوج نتاع الفنادق السياحيين اللي يداروا في لو غولف نتاع الصويرة، لو غولف لا سايموغ، لا ستاسيون توريستيك لا سايموغ، اللي تم الإمضاء على لو بروجي في مدينة مراكش، بحكم مدينة مراكش كتحتضن ديجا واحد الفندق من هذا النوع ولا واحد المؤسسة من هذا النوع اللي هي كلوب ميد، النادي المتوسطي. هذا المشروع اللي إن شاء الله غادي يبداو الأشغال فيه في الأوائل ديال نتاع سنة 2021، اللي هو عبارة عن جوج فنادق 5 نجوم ونادي اللي هو معروف في العالم كامل، هو النادي المتوسطي أو الكلوب ميد اللي كاين في عدد من بلدان العالم. والصويرة كتحتضن، هذا شرف للصويرة باش تحتضن هذا لو بروجي، لأنه هو ديجا غادي يخلق العديد من مناصب الشغل، أكثر من 420 منصب شغل اللي يستفد منها بشكل مباشر. وأولا هذا كان ما بين الطلبات ديالنا ديال مدينة الصويرة والشركاء اللي ترافعوا على هذا المشروع باش يجي للصويرة. غادي يستافدوا منه دابور الناس نتاع الصويرة، ستادير لي جون تاع الصويرة. راه عندنا هنايا المعهد ديال السياحة، عندنا الناس اللي كيشتغلوا في هذا لو دومين دوبوي واحد أكثر من أزيد من 30 سنة. دونك عندنا ناس مؤهلين باش يشتغلوا في مشروع بحال هذا بهذا الحجم. وايضا غيستافدوا منه ستادير 420 واحد اللي يشتغل بصفه ديريكت، واكثر من ازيد من 500 واحد اللي يشتغل بصفه انديريكت، سواء لي ترونسبورتور توريستيك ولا لي هادو الناس اللي عندهم الخيل، اللي عندهم لي لوكاسيون دو فواتور، لي ريستورون اللي يكونوا في الاكستيريور. وكما كتعرفوا هذا الكلوب ميد تيكون عنده ديجا عنده اون كليونتيل سبيسيال اللي كتجي كل عام كدوز لي فاكونس نتاعها مع وليداتها ولا مع العائله نتاعها في دوله من دول العالم اللي فيهم هذا الكلوب ميد. وصويرة صويرة مدينتنا مدينه جذابه، لان حتى الا جا شي واحد يقدر يجي مع هذا الكلوب ميد ويعاود يرجع بوحده، ولا يقدر يبو ريكوموندي العائله نتاعو باش يجيو لصويرة. هذا الكلوب ميد لافونتاج معاه سي كو كيجيب دي فول ديريكت، سي دي فول اللي كيافريتي هو ديريكتومون. دونك يقدر يجي ان ولا دو فول ولا ميم بلوس جوسكا 5 فول بار سيمين. ماشي فورسيمون كلهم يجوا عامرين الكلوب ميد، يقدروا يجيبوا سياح اخرين الفنادق اخرين في المدينه. هذا واحد من المشاريع اللي واحد من لي زوتيل اللي خصهم يتبناو في هذيك المنطقه السياحيه اللي عند نورمالمون لا سيت فونسيير elle a prévu 5 hôtels. دونك يلاه تبنات واحد فندقيه اللي هي سوفيتيل اكطوالمون. دونك لي دو زوتر غيكونوا نتاع لو كلوب ميد، اي اون اسبير نتمناو يجيو دوطخ جروب ولا دوطخ شان اللي يحلوا وحدات فندقيه جديده في هذه المحطه السياحيه اللي هي لا سايموغ. بالنسبه لفرص الشغل، شحال تقريبا هذه خصص تاع فرص الشغل؟ انا هو كما قلت لك، هو نورمالمون يزون بريفي في لو بلان تاعهم خلق 420 فرصه شغل. بيان سور 420 فرصه شغل غيكون تنطلبوا حنا سادير تكون لا ماجوريتي من صويرة، من الابناء نتاع صويرة والاقليم ديالها. وبالطبع بيان سور غادي يكونوا كيلكو بوست اللي ما كاينينش عندنا في المدينه يقدروا يجيبوهم من على برا، ولكن كيف ما طرا في كاع لي زوتيل اللي حلوا ديرنييرمون في لي غران جروب بحال اكور، اتلاس، لور بلو، تيجيبوا بوتيتر دي كومبيتونس من على برا اللي كيفورميو دي زيكيب هنايا، دي ديريكتور تيوليو عندنا دي ديريكتور من المدينه. بحال دابا كنشوفوا في هاد لي 4 ولا لي 5 غران زوتيل ديال المدينه دي بوست كلي ولا دي بوست دو غروند ريسبونسابيلتي شادينهم ابناء نتاع المدينه، وهذا كيشرف كو سوا في الديريكتور ديبرجمون، ديريكتور تكنيك، الشيف دو كويزين، كتلاقاهم من الابناء نتاع المدينه. تفورماو بوتيتر مع دي غروند ديريكتور اللي جاو من مدن اخرى ولا من دول اخرى، مي عندك شهور معدوده وكي يقدروا يدوزوا هذاك لو بوست ان جون لوكال. دونك هادشي اللي كنطمحوا ليه.
بالنسبه للوقت المحدد فاش غادي يبدا المشروع، واش غادي يبدا في Alors d'après le communiqué, voilà, les travaux, c'est-à-dire les travaux ont une durée de vie de 3 سنين 3 سنوات. C'est-à-dire هذا نقدروا نعولوا عليه في 2024 باش يحل هذا المشروع، وكنتمناو من هنا العام الجاي نتلاقاو دوطخ جروب ولا دوطخ شان اللي يجيو يحلوا دوطخ بروجي توريستيك. هذا ما كيعنيش باش حنا اون فيز كو لو توريزم، سادير الصويره هذه محطه سياحيه اللي كانت اللي عطى الانطلاقه نتاع صاحب الجلاله الله ينصرو في سور داك لو بروجي ازور في المغرب كامل من بينهم الصويره. لو بروميير بروجي اللي حل يا 7-8 ans هو لو سوفيتيل. دابا لو دوزيام بروجي هو هذا نتاع الكلوب ميد، مي كنتمناو يجيو دوطخ بروجي لهاد المحطه السياحيه. و اون باراليل مع هاد لي بروجي كاينه منطقه صناعيه جديده اللي دازت دانيامون في لو بلان داميناجمون اللي داز في المجلس. هاد المنطقه الصناعيه اللي كنتمناو حتى هي تخلق فرص شغل اخرى لدي جون اللي عندهم دي كومبيتونس بوتيتر اما يحلوا دي بروجي ديالهم ولا يخدموا في وحدات اللي تحل في هذيك المنطقه الصناعيه. ما تنسوش تابوناو في لاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم الجديد من فيديوهات المغربي اليوم.